صح هسه تقول اني فاتني الاوان، لا ما فاتك، عندك وقت كلش طويل. استمرارية يومية وياك راح تضبطها، انا متأكدة ان شاء الله. okay، لا تشيلون هم للرياضيات ابدا، اقرا وزاريات، اعيدها وحكيتها. okay حبايب، ما حبيت اخصص لها 10 ايام. انا دائما كل سنة اقول لطلابي خصصوا لها يوميا ساعتين ويا بقية المواد، والطلاب اللي سووا هيك، طلابي بالعام السابق واللي قبلها واللي قبلها، اغلبهم جابوا درجات كاملة، وان شاء الله انتم من ضمنهم تجيبون 100. ترى 100 بالرياضيات كلش سهلة، كلش سهلة صدقوني. ليش 100 سهلة بالرياضيات؟ لان انتم عندكم ترك كلش هواية، من تجيكم الاسئلة عندكم ترك كلش هواية، واسئلة ما بيها شيء، اسئلة وزارية، اسئلة مال كتاب، كلها مكررة، كلها مكررة. انت لو قاري الوزاريات كلهن مضبطهن، قاري تمارين الكتاب والامثلة، خلص ما راح تشيل هم.